Les amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. كنتمنى لكم كنلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. ها شنو تانتي؟ شوفوا حتى هي باغا تبان. بلاتو يعني صحيتي يدك تشوف. Coucou. Donc اليوم خرجنا بكري، فقنا فطرنا وخرجنا parce que مشيت خديت le colis ديالي ديال Shein finally من عند la page Impérial. Donc غادي نبارطاجيها معاكم. هاد البنت البنات vraiment rien à dire، bravo ليها وعلى le service ديالها. عرفتو كدوز ليا les commandes vraiment كيوصلوني rapidement. اي واحد خاصاتو شي حاجة ديال Shein ولا ديال Primark ولا اي marque في l'Espagne، دويو معاها. غنخلي لكم le compte Instagram ديالها هنايا وفي صندوق الوصف باش لا كنتو intéressés تاخذوا من عندها شي حاجه. انا خديت منها des trucs ديال la déco pour الدار، خديت des trucs ديال Primark. المهم غادي ندخل الدار ونبارطاجي معكم داكشي اللي خديت من عندها. Donc كان خصني des trucs pour la déco للدار ولقيت عندها des trucs زوينين ديال Shein وجابتهم ليا. Donc غنخلي لكم le compte ديالها هنايا. Donc voilà، غادي نمشيو دابا نتغداو عند جداتي ودوزو معايا la journée parce que غدا l'anniversaire ديالنا، نوجدو راسنا اليوم. Donc voilà، هانتوما معايا. يلا باش نايل، 1 2 3. يلا ouvre، dis-moi comment tu trouves. Oh calme. كي جاوك؟ وكمل شوف le reste. شو هذا؟ Pour la box، tu vas le porter في la box. وخليه يانيس، il ouvre tout seul. Non, c'est papa ou patron. يلا ouvre le reste. La bouffe. شو لي comment tu trouves les baskets؟ Hein؟ Joli. Tu aimes؟ صحة. C'est intéressant. Hein? Attends, j'ai trop. Moi, je peux ramener des. Et les chaussettes qui vont avec. باش تلبسهم في la box. Attends, j'ai des chaussettes. ها عجبوك نايل؟ هادي هي bisou من تما، هادي هي bisou. بصحة. إيه. Hello back les filles، رجعت لكم. شوفوا الصباح كنت شوية باقا ما مهلياش في راسي، مشيت درت pose vernis، صيبت الشعر، شوفوا ركبت les extensions. عرفتوا شحال هما في الصالون محطوطين، كل مرة ما كنساليش باش نبدل لهم اللون parce que كانوا عاقلين. كنت دايرة les mèches، donc حيدت لهم les mèches اللي كانوا ورجعتهم في la couleur ديالي. باقي شوية quelques reflets جاو بحال les mèches، mais ان شاء الله après غادي نعاود نحيدهم. انا مبغيتش نبقى نصبغهم à plusieurs reprises باش ما يتحرقوش ليا. Donc بدلنا un peu le look، une fois يتحلوا غادي يوليو احسن من هكا. Donc شوفوا les dos d'âne. المهم انا كملت اليوم، باقي لي غير نمشي للدار نعوم les enfants حتى هما باش غدا يبقى لينا غير اللبس ونمشيو نحتفلوا ب l'anniversaire ديال نيل. Donc voilà، هانتوما معايا. Hello hello back les amis. Donc رجعت لكم بعد ما نعست les enfants، دوشت ليهم، تعشاو وكلشي ونعسو، وجيت ندير لكم unboxing. Malheureusement ما جبتش كلشي. المهم غنخلي لكم une vidéo après ديال les bottes اللي بقاو عند ماما، vraiment فنين. المهم Shein ما نحتاجش نشكرها لكم، ماشي la première fois اللي كندير عندهم une commande. بعدا شوفوا ال résultat اللي قلت لكم تعجبني vraiment. فاش كيولي داك l'effet wavy هو فاش كيعجبوني بحال هكا. تشهيت ندير les extensions، قلت علاش لا، بدلوا ليهم la couleur، mais vraiment شوفوا ما كتبانش la différence. Donc غادي نبارطاجي معكم les articles. خديت des trucs pour la déco vu que قلت لكم بدلت بزاف ديال les trucs في الدار، donc غادي نبارطاجيهم معكم. Les bottes غنوريهم لكم après mais بلا صوت، غادي نحط لكم les bottes باش تاخذوا une idée. La qualité زوينه، rien à dire. Sinon pour الناس اللي غيسولوني ملي كناخذ les articles Shein، كناخذهم عند la page Impérial Shopping لمياء. D'ailleurs راه كدير حتى des trucs ديال Primark، راه déjà خديت من عندها pas mal de fois. شوفوا خديت هادو ديانيس vraiment فنين، شوفوا لي من الداخل كيفاش دايرين. بزاف اللي غيقول لك هادو c'est des babouches، mais انا زعما je trouve qu'il peut sortir avec parce que vraiment شوفوا la semelle ديالهم غليظة et زوينين وسخيخنين، وعنده les pulls ديال تيز، donc زوينين. Sinon غنوريكم شنو خديت. خديت des trucs ديال la déco vu que قلت لكم بدلت كلشي la déco، donc قلت شوفوا بعدا كلشي bien emballé كي ديما. خديت هادي pour les mouchoirs، شوفوا vraiment فنه، شي كتحط بحال هكا كديروا فيها كلينكس وكيبقى vraiment كتجي زوينة بحال ال cuir. Donc خديت هادي، خديت هاد le rangement لسيليا. ديال les jouets parce que vraiment عندها des trucs ما كنلقاش فين نديرهم ليها. Oups، donc هادو زوينين، مكتوب عليه Thinx. شنو خديت عاوتاني؟ كنوريكم داكشي اللي غافي. خديت هاد les sous-tasses، شوفوا هادو vraiment فنين، مجموعين مسدودين، mais المهم شوفوا la qualité شحال زوينه. بغيت ندير حتى les sets de table بحال هكا. سمحوا لي نحل الباب ونرجع لكم. Voilà في كيف قلت لكم les sous-tasses هادو زوينين، بغيت ناخذ des trucs في le même style باش نبدا نديكوري بيهم la salle à manger. المهم تنوريكم ما نحرقش لكم المراحل parce que درت une salle à manger. شوفوا لي هادو الصراحة j'ai adoré هاد le style vraiment قليل، ما عرفتش كلشي غادي يعجبوه mais المهم انا الصراحة عجبوني. شوفوا هادو parce que درت une bibliothèque، هذا تيجي بارك في le meuble ياك، شوفوا هذا كيجي بارك. خديت اللي كيمشيو معاه نوريكم. Donc هادو تيجيو باركين ورجليهم خارجين على la bibliothèque، تيجيو رجليهم هكا، وهذا يجي الوسط. وخديت deux من هادو vraiment زوينين، j'ai adoré le style، زعما قليل فين تلقاوهم هنايا. Après شوفوا هادشي راه vraiment قلت غناخذ le minimum تنجرب، خفت لي يجوني مهرسين، mais دابا منين جاني كلشي هو هذاك ان شاء الله غادي نعاود نزيد. Alors نوريكم هذا، بغيت نوريه لكم صايب. هذا تا هو c'est un coup de cœur، هادشي ما نوضرش ليه les cols ديالو. شوفوا هاد ال nounours كيجي شاد هادي، تحطوا فيه les clés، تحطوا فيه une bougie، vraiment زوين. واللي عجبني فيه c'est que فيه tirelire. شوفوا الا بغيتو تجمعوا فليسات وهنا كيتحل من التحت وتترجع، mais vraiment magnifique. هاتو البنات la déco هاد العام في SHEIN vraiment داكشي غزال. Sinon les bottes اللي قلت لكم حتى نوريهم لكم في une vidéo après هنايا، وان شاء الله نتلاقاو غدا. Sinon بلاتي قبل ما ندوز la page كيف قلت لكم غنخلي لكم le compte ديالها هنا، غنخلي لكم في la barre d'infos، و انستغرام bien sûr كتصور فاش كتكون في l'Espagne، elle vit هي en Espagne، فاش كتكون خارجه كتصور لكم les magasins، ملي عجبتها شي حاجة كدوز commande. المهم c'est une revendeuse. Donc voilà les chéries، j'espère يكونوا عجبوكم. كنقول لكم نتلاقاو غدا ان شاء الله، تصبحوا على خير، bisous. صباح النور سيليا، coucou. واو شوفوا سيليا فاش كتعطيوها ال sac صافي كتولي اوغزون. شوفوا عمرتو ليها بالفيليلات باش تبقى ملاهيه. شوفوا ليا la tenue، coucou، شوفوا ليا الكرينات. شوفوا هاد la tenue غير غنديها بها، ماشي هي اللي غتلبس في l'anniversaire، donc باش ما توسخش حويجاتها حتى نقربوا نبداو عاد باش نبدلها. شوفوا غادي تحماق مع ال sac. المهم حنا راه واجدين غادي نخرجوا دابا. المهم تنبارطاجي معكم les tenues ديالنا وكنقول لكم à tout à l'heure. Hello hello les amis، ça va لاباس عليكم؟ قبل ما نبدا لكم اليوم la vidéo وريتكم غير سيليا الصباح. شوفوا دايرين ال matchy matchy، لابسين نفس la couleur. Donc نهار جديد، فقنا فطرنا وجدنا حالتنا وجينا direct. اشنو شوفوا سيليا فرحانة، اش غنديروا؟ Happy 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 birthday ياك ها. Donc كيف غتشوفوا ال look ديالي، درت un make-up. شوفوا هاد الايام ولات شهوتي في ال make-up. Coucou les enfants، شوفوا يعني صنيره باقي ما لبسوش حتى يقرب يبدا l'anniversaire غادي يلبسوا، parce que ديما تيكرفسوا حوايجهم. Donc voilà هانتوما معنا اليوم نبارطاجي معكم الاجواء ديال التحضيرات وديال كلشي، وهانتوما معنا. Bon les amis، هما التحضيرات بداو. شوفوا فارس شحال هادي ما شفتوه كيدير هاد ال mission. فارس ال mission ديما professionnel في ال cercle ديال البالون. شوف ولؤي او انا هنا لؤي كيدير ال ruban، ونايلو يانيس كيديروا الشغب. Donc كيقادوا في la déco وتنكملوا. Coucou نايل، joyeux anniversaire، joyeux merci. Donc voilà تنكملوا ونصور لكم le buffet، نصور لكم كلشي. هانتوما معنا. Les amis, bien sûr ما يمكنش يدوز عندنا un événement sans les salés ديال Délices by وفاء الردوي. Donc غنخليكم le compte ديالها. عرفتوا البنات، c'est des délices. انا بعدا كنحماق عليهم، surtout les quiches fromage. Vraiment داكشي عندها لذيذ لذيذ لذيذ، الله يعطيها الصحه. غنخلي لكم le compte انستغرام ديالها غير حيت كنحماق على هادشي اللي كدير. Donc voilà les chéries. Hello hello les amis، نهار جديد كيف ما غادي تشوفوا. المهم جيت لكم حتى درت le grand ménage، عرفتوا جمعت الدار، كان روينه la semaine كاملة ما كنبركش في الدار. Donc جمعت كلشي، صبنت كاع داكشي اللي كنت ما درتوش وسط la semaine درتو اليوم، وعاد باش رجعت لكم. Donc بارطاجيت معاكم 2 jours من la semaine ديالي، l'anniversaire ديال نايل vraiment داز زوين، نشطنا وجمعنا. Donc voilà كان le partage ديال هاد la vidéo. J'espère يعجبكم، j'espère باش ما نغبرش عليكم. وانا عارفاكم غتقولوا يا نيرمين فين هي la vidéo room tour. ان شاء الله قريبه قريبه كملت la déco، بقى ليا غير ال rideau، وان شاء الله نبارطاجي معكم كلشي. Donc voilà، j'espère تكون عجبتكم la vidéo. كنعطيكم rendez-vous vidéo ماجي ان شاء الله. Je vous fais de gros bisous، السلام عليكم.